انت حاسسك ضابط شرطه. انا عايز اغير اللوك، انت جايباني على اللوك بتاعي تطوريه. انت قلت مش هتعترض. هو ده اللوك بتاعك صح، العادي؟ مش هعترض. شبه الشيرفس بتوع ايوه ده اللوك بتاع الكاونتي. المخرج كده عادي، في ايه؟ بس حلو ماشي يلا. والله. بص كده مامتك تختار اعمل لك كده. لبس وانا ماما عاجبني اهو. طب النضاره حلوه، انا مش شايف. ايوه يلا انت مش محتاج مرايه. انا معاكي في اي حاجه. لا يلا طب شوف دي. أنا؟ هدي في التايجر. ماشي. ابو هشيم ده ابو هينبسط هشيم، قوي. يا نهار اسود. اللهم احفظنا. اغير. بس دي بناتي دي مش بتفرقش. ما انت بتفرقش. بتعترض مكتوب كتير عليها. المفروض لا والله بستفسر بس. نايس. حاسس كل حاجه لاقيه عليا مش عارف ليه. سبحان والله دي الله. بص تحفة. بقى انا مبسوطه بيك هي والله. لازم اجيب الشنطه، دي فين تحفة. شنطتي؟ لا خليك. ماشي. اه ايه انت استنى كده اشوف لك واحد انت فرد. بتديله نظارات روشه وبتديني نظارات بس جد ده ليه؟ تريبي قوي، جايبه كل الانوار احمر. ايوه حلو. تحسي ماشي اهو. جرب لي ده. قولي والله. جرب لي ده بس. هجربه طبعا.